جاء في شريعة حمورابي، وهي من أقدم النظم الجاهلية، إن من حق رب الأسرة بيع أفراد الأسرة أو هبتهم إلى الغير مدة من الزمن. وجاء فيها أيضا أن الزوج إذا طلق زوجته فإنها تلقى في النهر، وإذا أراد عدم قتلها نزع ثوبها عن جسمها وطردها من منزله نصف عارية، إعلانا منه بأنها أصبحت شيئا مباحا لكل إنسان. ونص قانون حمورابي على أن الزوجة التي ترمى بالزنا بدون دليل تلقى في النهر وتغطس في الماء، فإن عامت على وجه الماء كانت بريئة، وإن غطست اعتبرت آثمة، أي أن المتهم مدان إلى أن تثبت براءته حسب هذه المفاهيم الجاهلية. وفي القانون الصيني تقرر أنه ليس في العالم أقل قيمة من المرأة، وفي القانون اليوناني كانت القاعدة أن المرأة تدخل ضمن ممتلكات ولي أمرها قبل الزواج، وتدخل ضمن ممتلكات زوجها بعد الزواج. وكانت قيمة المرأة عندهم كما سجلها ديموستين في قوله: إننا نتخذ الجواري لذة، ونتخذ الخليلات للعناية بصحة أجسامنا اليومية، ونتخذ الزوجات ليكون لنا أبناء شرعيون. وفي بلدان إيطاليا كانت الزوجة تعد خادمة في المنزل، وعليها أن تجلس على الأرض بينما يجلس الرجل على المقاعد، وإذا ركب زوجها الحصان فلا بد أن تسير على قدميها خلفه. وفي القانون الهندي لا يجوز للمرأة أن تجري أي أمر وفق مشيئتها، حتى ولو كان ذلك الأمر من الأمور الداخلية لمنزلها. المرأة في مراحل طفولتها تتبع والدها، وفي مراحل شبابها تتبع زوجها. فإذا مات الزوج تنتقل الولاية إلى أبنائه، فإن لم يكن له أقرباء تنتقل الولاية إلى عمومتها، فإذا لم يوجد لها أعمام تنتقل إلى الحاكم. وكانت شرائعهم تقضي أيضا بأن تحرق الزوجة نفسها مع زوجها إذا مات، إلى أن منعتهم بريطانيا من ذلك زمن احتلالها للهند. وسبب هذه الإهانة للمرأة في القوانين الهندية هو قانون مانو الذي يقول إن مانو عندما خلق النساء فرض عليهن حب الفراش والشهوات الدنسة والتجرد من الشرف وسوء السلوك. وفي القانون الروماني كما في الألواح 12 أن المرأة لا أهلية لها، لأن أسباب انعدام الأهلية عندهم هي صغر السن والجنون والأنوثة. وفيه أيضا أن رب الأسرة يحق له أن يبيع زوجته وابنه وابنته، كما يحق له أيضا النفي والتعذيب، بل والقتل إذا شاء. وفي القانون اليهودي عند بعض فرقهم البنت بمنزلة الخادم، ولأبيها أن يبيعها، ولا إرث للزوجة ولا للبنت. وفي قانون الأحوال الشخصية في إسرائيل إذا توفي الزوج ولا ذكور له من زوجته فإنها تصبح زوجة لشقيق زوجها أو لأخيه من أبيه، ولا تحل لغيره إلا إذا تبرأ منها. وعندهم الحائض نجسة لا تلمس إلى أن تطهر، وتضع خرقة حمراء على فراشها. وعند النصارى لا يوجد في الإنجيل أي نص ينظم الحياة الاجتماعية، ولذا يعتمد أتباعه على ما جاء في التوراة، ويخالفون اليهود في طهارة الحائض. في المادة 213 من القانون الفرنسي تلزم المرأة بطاعة زوجها، وأن تسكن معه حيث يسكن، كما يقضي هذا القانون بإلزام الزوجة بعدم التصرف في أمواله إلا بإذن كتابي من الزوج. وآخر تعديل للقانون سنة 1942 هو الإذن الضمني بأن تثبت أن الأموال التي تتصرف فيها ليست ملكا لزوجها. قال هربرت سبنسر في كتابه علم الاجتماع إن أوروبا حتى القرن 11 الميلادي كانت تعطي الزوج الحق في أن يبيع زوجته، ثم جعلت حق الزوج قاصرا على الإعارة والإجارة وما دونها. وفي إنجلترا يسمح القانون ببيع الزوجة حتى سنة 1805، وكان الثمن محددا ب6 بنسات آنذاك. وقد حدث في سنة 1931 أن باع رجل إنجليزي زوجته ب500 جنيه، وفي مرافعات المحكمة قالوا له إن قانون بيع الزوجات قد ألغي، وحكمت عليه المحكمة بالحبس 10 أشهر. وفي القرن الخامس
انعقد مجمع ماكون المسيحي المقدس للنظر في حقيقة المرأة، هل هي جسم بلا روح، أم لها روح كالرجل؟ وكان قرارهم أن المرأة لها روح شريرة غير ناجية من العذاب، عدا المسيح. وصرح بعض علمائهم بأن أجسام النساء خطيئة ومن عمل الشيطان، وأنه يجب لعنهن. وفي سنة 586 انعقد مؤتمر في فرنسا للبحث هل المرأة من البشر، وخرج القرار أنها إنسان خلق لخدمة الرجال فقط. كان حكم الجاهلية يقضي بأن المرأة لا إرث لها من مال والديها ولا أحد من أقاربها، بل الذي يختص بالمال كله هو الرجل فقط. كانت المرأة تورث كالمتاع أو كالحيوانات التي يتركها الميت لورثته. كان الرجل يجمع بين الأختين في الزواج دون أي اعتبار لما بينهما من الغيرة والتعذيب النفسي. كانت المرأة لا تملك الانفصال عن زوجها ولو طلقها 100 مرة. كانت المرأة إذا مات عنها زوجها ينكحها ولده من دون أي اعتبار لما كانت تتمتع به في حياة زوجها من منزلة، ودون اعتبار لزوجة الأب التي هي بمنزلة الأم.